قهوة اسمها قهوة ديليس أو قهوة سيدي شبعان. هي حنشرب فيها، نشرب حنشرب فيها قهوة أو بالأحرى شاي باللوز. هو المقهى، وهذا غنى لها المغني المشهور كريس ديلوك، شو اسمه؟ ديبيرغ. شوفوا القهوة، شايفين كيف اطلالة على البحر، على الشط من تحت. العالم كلها جاية قاعدة عم تتصور وتصور. ال magnet تبع تونس بسيدي بوسعيد مثل ما شايفين، كل هالاشكال والانواع. حتى هون عاملين على شكل الشباك اللي عندهم. شو هاي؟ هاي عندنا من برا. عندنا. شو رايك هون همام؟ كلمة سريعة. حلو كثير. على ولا هيك اجينا على الكورنيش اللي هون بتونس على البحر، شغله كثير مرتبه. خليني اصوركم كورنيش البحر، هنيك الشط، يسبحوا العالم بالصيف. شوفوا المنظر، كورنيش واسع. البحيرة اللي بتونس بس عند الغروب هلا. البحيرة الأولى هي. هي البحيرة الأولى. شوفوا لي هيك المنظر. ما في سور عليها. شايفين كيف؟ واحد بيوقع يعني.